دماغنا ما فيش حاجه صح. لا والله صعب، راح مشوار باشا. طب وديها يا باشا عشان تستفتح، حتى انا كده مش هاخد يا منك باشا، فلوس. سيبها لله يا باشا، انت اخويا. راح مشوار والله صح. الصينيه بس اهي ده جنبك اهي. والله صعب، راح مشوار. طب وديها يا باشا عشان راح فين؟ الراجل ده في يا ظروف عم الراجل خاصه ده مش كده، هياخد راح مني فلوس يا مشوار عم. طب والله. وديها يا يا باشا. عم هو هيديك يا عم 30 جنيه يا باشا ولا 50 جنيه والله. الراجل ده عنده ظروف، خليك انت مكانه ما ينفعش. يا باشا لو انا هضرك في اكل عشان والله 5 راح جنيه يا باشا. مشوار، الراجل ده عنده ظروف مش هينفع. هو معلش، هو اخويا ما ينفعش. انا يا عم مش شغال. لو انا هضرك يا باشا يا نزلني انا باشا ولا اي وصلت. حاجه، انت اخويا يا صاحبي. لا مؤاخذة يا باشا انا اسف. طب لو لا هضرك انت على نزلني هنا دماغنا معلش. يا صاحبي، انت على دماغنا مفيش اي حاجه. لا يا صاحبي ال 100 جنيه ايه؟ معلش يا باشا عايز أنا كمان؟ آسف. لا يا باشا ال 100 جنيه كمان. طب انا عايز اقول لك حاجه قريب. يا باشا انا اختي مش تعبانه ومفيش أمال حاجه، وانا كل ده بصور. بتصور؟ اه انت بتتكلم بجد ولا بتهزر؟ اه والله بصور. اختك ما فيش حاجه ولا